أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله
أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا
قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا
حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا
حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله